الأستاذ حسن موظف في مصلحة حكومية وساكن في منطقة قريبة من شغله جداً. الأستاذ حسن سمع عن مشروع العاصمة الإدارية الجديدة وعن نية الحكومة إنها تنقل كل الوزارات والهيئات الإدارية لهناك. طبعاً ابتدى يقلق من إن المشوار أكيد هيكون بعيد، وابتدى يفكر في حاجات كتيرة جداً شاغلة باله، زي ولاده اللي في مدرسة جنب البيت وحماته اللي ساكنة قريب فبتاخد الأولاد عندها بعد المدرسة لغاية ما هو ومراته يرجعوا من أشغالهم. هيعملوا إيه دول لو المشوار بعد وبقوا بيتأخروا عليهم؟ وفي نفس الوقت الأستاذ علي زميله ابتدى يقلق هو كمان، هيعمل إيه في شغله التاني اللي بيروحوا بعد الظهر عشان يحسن دخله؟ الأستاذ حسن والأستاذ علي وموظفين زيهم كتير قلقانين من موضوع نقل العاصمة الإدارية. مبدئياً إحنا مش أول دولة تنقل العاصمة لمدينة تانية، تجربة نقل العاصمة دي نجحت في دول تانية كتير زي ماليزيا وألمانيا وتنزانيا، وده عشان تحل مشاكل كتير زي مشكلة الزحمة والتكدس المروري اللي موجودة طول الوقت في القاهرة بسبب إن كل المؤسسات المهمة موجودة فيها، وإننا لسه بنعتمد على الملفات الورقية في المصالح الحكومية، فالناس بتضطر تنزل بنفسها القاهرة عشان تخلص ورقها. المشروع ده هيساعد في تأسيس بنية تحتية من البداية عشان نقدر نستخدم التكنولوجيا في شغل الحكومة، ده غير طبعاً توفير مكاتب بمساحة مناسبة للموظفين بدل ما هم قاعدين فوق بعض دلوقتي. علشان الأستاذ علي واللي زيه يطمنوا وتجربتنا تنجح، الدولة لازم تاخد في اعتبارها مجموعة من التحديات، أولها تطوير الحكومة وتحديثها، وتاني حاجة الإسكان، أما تالت حاجة فهو النقل والمواصلات. بالنسبة لتطوير الحكومة وتحديثها ده شيء ضروري جداً، بيتطلب إننا نستخدم أفكار زي التوقيعات الإلكترونية عشان نسهل الإجراءات، وعشان ما نكررش مشكلة مركزية القاهرة الموجودة حالياً، الدولة لازم توضح خطتها لعملية النقل وتنسق بين المؤسسات الحكومية المختلفة، المحافظات والوزارات والهيئات زي هيئة المجتمعات العمرانية الجديدة ووزارة النقل والمواصلات، وكمان مستثمرين القطاع الخاص المختلفين. تاني حاجة مهمة هي موضوع الإسكان. صناع القرار لازم يتأكدوا إن الوحدات السكنية والعقارات اللي بتتبني في العاصمة الجديدة تكون متوفرة لمختلف طبقات المجتمع ومش في مستوى أصحاب الدخول المرتفعة بس، عشان لو الأستاذ حسن قرر يعزل في العاصمة الإدارية الجديدة يلاقي وحدات تناسب مستوى دخله، ده غير إن ممكن الوزارات توفر شقق سكنية بسيطة يسكنها الموظفين طول أيام الأسبوع ويرجعوا بيوتهم في الأجازات، وإن يبقى في حوافز مخصصة للموظفين اللي هينتقلوا للمعيشة في العاصمة الجديدة لتشجيعهم إنهم يعملوا كده، بالإضافة إن في تجارب قللت ساعات العمل من 8 ساعات ل6 ساعات عمل يومياً. أصل لازم نعمل حساب إن في ساعتين على الأقل بيضيعوا في التنقل من وإلى العاصمة الإدارية بشكل يومي. وأخيراً عشان الأستاذ حسن ما يتأخرش على ولاده وهم راجعين من المدرسة، لازم يبقى في وسائل مواصلات متطورة ومريحة للعاصمة الإدارية الجديدة، ويبقى ليها اشتراكات سنوية بأسعار مخفضة عشان اللي زي الأستاذ علي يبقى سهل عليهم يروحوا أشغالهم التانية وبتكلفة أقل. وعشان الخطوة تبقى قوية وتحقق أهدافها بأعلى كفاءة، لازم كل الجهات الحكومية والقطاع الخاص والمواطنين يقوموا بدورهم ويتعاونوا مع بعض لتحقيق مشروع العاصمة الإدارية الجديدة اللي بيعتبر واحد من أهم الخطوات في خطة التنمية المستدامة رؤية مصر 2030.